منشار زراديه وقصافه وقشاره ومفتاح فرنساوي ومفك عاده ومفك صليبه ومنشار وسكينه. هنا اهو. ازيكم؟ اذا كانت البنات بتحب الورد كهدايا، واحنا الصراحه ما نعرفش ليه. الرجاله بتحب ايه بقى كهدايا، والستات ما تعرفش ليه برضو. العده. الرجاله بتحب العدد قوي. يعني انا كشخص، انا بتكلم عن نفسي، يعني سيبكم من اي حد تاني. انا صراحه من الاشخاص اللي بحب العده جدا. يعني دايما هتلاقي عندي عدد شنط عدد، حتى لو كانت عندي حاجات متكرره بحس بامان وطمانينه في موضوع العده ده. فالشركات كتيره جدا بتتنافس انها تصنع للراجل شنط عده، فتلاقوا شنط بقى كبيره فيها 300 قطعه و200 قطعه وارقام كده. وتلاقي في شركات كمان بتدور على فكره ان هو يعمل لك شنطه عده قد كده فيها كل اللي انت محتاجه. من 20 سنه كده مثلا كان عندنا حاجه اسمها سويز نايف، وكانت اختراع، اللي هي سكينه صغيره كده فيها شويه حاجات للسفر وللتنقلات والكامبينج والكلام ده. ولكن دلوقتي الموضوع تطور ان يبقى في شنط عده كامله في دي. انا عايز اقول لكم ان انا جايب دي الصراحه، دخلت كده جبتها هديه لنفسي في دبي، كنت لحد دلوقتي مبسوط بيها جدا. يعني من الحاجات اللي انا مبسوط بيها بشكل كبير جدا، لانها بتحقق لي اللي انا محتاجه. هنا في هذه الشنطه في 9 عدد، يعني في 9 حاجات، 9 ادوات موجودين هنا اهو في الحاجه دي. مفيده جدا. الشركه دي اسمها نيكست تول، اوكي، وليهم ويب سايت كده هحطه لكم في اول كومنت، خشوا اتفرجوا عليهم. انا مش عارف بيوصلوا لمصر ولا لا، ولكن اتفرجوا وخدوا فكره. وفي حاجات كتيره قوي شبه النيكست تول دي بتتباع عادي، يعني ما يعني ممكن تلاقوها في مصر موجوده. ولكن فكره ان انت تشوف ايه الحاجات اللي بتناسبك، او ايه التولز اللي انت بتحتاجها، او الادوات اللي انت بتحتاجها، وتلاقيها في شكل مينيمم بالشكل ده او مينيمال بالشكل ده. دي بتركب في الحزام هنا اهو. خليني اوريكم بقى كده، انت متحمسه صح؟ شروق متحمسه معانا. اوكي، هذه هي ال9 عدد. دي عدد كامله. اوكي، خليني اشرح لك كده سريعا. جاهزه تعدي معايا ال9؟ اول حاجه عندنا هنا مفتاح فرنساوي على الرايق هنا اهو. على فكره ده ميتال، يعني بص قربي كده، ميتال وميتال محترم يعني. البتاع ده تقيله، يعني حاجه محترمه جدا، فتقدر تفتح بيها اي حاجه وتقفل اي حاجه. بص مفتاح فرنساوي. فلو حضرتك بتحتاج مفتاح فرنساوي، فالدنيا هنا معاك مفتاح فرنساوي من اول 20 مللي لغايه 0 مللي، فالدنيا على الرايق. 1 2 بقى، عايزه تشوف 2؟ عندنا منشار. لو حضرتك بتحتاج تنشر حاجه، خليني اوريك كده. جاهزه؟ تفتكر ده هيعمل كده؟ هو لو جامد هيعمل كده صح؟ انت مش متخيله؟ لا يعني. بس جاهزه؟ يلا. منشار. ثانيه بس، محتاج ايه انيمها كده. منشار جامد على فكره، منشار قوي يعني في سنين كمان عكس بعض، فهو على الرايق ونشر الميتال كده. احنا كام؟ 2 صح؟ 3 سكينه نايف. اوكي، ده برضو الناس اللي بتطلع كامبينج وتحتاج تقطع حاجه ولا بتاع، فسكينه كده 3. متخيله فين بقيه ال9؟ جاهزه؟ 4 زراديه او يعني بص قربي كده، دي الحاجات اللي هي المستويه، ودي زراديه للحاجات اللي هي الكبيره، فكده 5. وفي هنا قصافه اسلاك. يعني بصي لو عندنا سلك كده، بصي لو كده قصافه سلك، هنسيب السلك في حاله هنقشره، فاحنا محتاجين قشره اسلاك 6. بصي هنا بقى في قشره سلك اهي صغيره، ونحط ده كده، نعمل كده، ونعمل كده، فقشره السلك 6. عينيك بتلمع. احنا كده ايه؟ 6. فاضل لنا 3 7 8 9. خلينا نراجع كده، ادي 1 2 3 4 5 6 7. احنا كده 7. فاضل لنا حاجتين. تفتكر ايه الحاجتين اللي ناقصين في شنطه عده؟ اقل شنطه عده ممكن تستخدميها؟ مفكات. لازم يبقى معاكي مفك عاده ومفك صليبه. يا جدعان انت منبهره ليه كده؟ اوكي، احنا عايزين مفك عاده ومفك صليبه. فالناس دي صراحه بتفكر بشكل جامد جدا. هنا حاطين بصي كده لقمتين كده اهو، دي 1 اروح جاي هنا كده حاطط دي هنا، ومغناطيس على فكره، انت عارفه كده ماجنتيك اهي. ادي مفك عاده اهو، فاقدر ان انا لو انا عندي مسمار اقدر افكه كده عادي. طب افرضي ما عنديش مساحه للفك كده، محتاج افك كده، هروح فكك دي من هنا حاططها هنا. بص كده قرب معايا، بتركب هنا اهو كده، ده الطبيعي. ولو انا عايز اعمل بالعرض اروح مثبت ده كده، اروح لافف. هي ممكن محتاجه، اقول لك محتاجه ما تثبتش، عشان انا اقدر اشيل دي كده واروح عامل كده، واشيل دي كده واروح عامل كده، او استخدمها كالانكيه لغايه ما تطلع المسمار بقى اللي جوه المزنوق، ما انا مش هعرف الف بيه. اوكي. اكيد بيفكروا في حاجه زي كده يعني. اوكي، فادي كده ده العاده. بصي لو جينا هنا هنلاقي هنا اهو الجزء الايه
الصليبه اهو، مسمار فك صليبه على الرايق. شنطه عده 9 في 1، دي عاده وصليبه وزراديه ومفتاح فرنساوي وسكينه ومنشار وقطعه اسلاك، قشره اسلاك، واسمها ايه دي، قصافه، وزراديه بقى من فوق اللي هي الحاجات العاديه دي. فتقريبا هي شنطه عده صح. على فكره تعالى بص اوريك على الويب سايت، لو دخلتوا كده هتلاقوا فيه برودكتس كتير. يعني دي البرودكت اللي معانا اوكي، في حاجات بقى اكتر منها، يعني في حاجات لو انت محتاج حاجات اكبر، يعني دي مثلا 11 في 1. بصوا بيبدا يقول لك دي ال 11 حاجه، ودي بقى مش حاطط لك بس عاده وصليبه، ده حاطط لك كل المفكات، في 10 مفكات. ففي 10 مفكات وفتاحه بقى ومبرد واسمه ايه ده، مقص وسكينه ومنشار وزراديه. فهو بيشيل حاجات ويحط حاجات على حسب الاحتياج بتاعك عامل ازاي. فالفكره بتاعت ان انت يبقى معاك شنطه عده كامله، والله شنطه عده كامله على فكره بتاع دي انا بحبها جدا. يعني النكست تول دي بقى انا بحبها جدا عشان هي بتفيدني في كل المواقف اللي انا ممكن اتخيلها جوه البيت بقى وبره البيت والحاجات دي كلها. فاستنى كده بس نقفلها. فين بتاعتي بتتحط فين؟ بتتحط هنا اهو كده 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 اهو مكان. انت مركزه، دي جامده جدا، عجباك انت صح؟ عندنا واحده في البيت بس بتبقى طويله وبتقعد تتلف كده رول كده. ما انا عندي عدد كتير بس مش شنطه عده كده. يعني انا دلوقتي معايا شنطه عده في جيبي. والله 7 حاجات، 7 حاجات. لا انت كده معانا في مجتمع الرجاله. انت معانا في مجتمع الرجاله. جامد ولا مش جامد؟ جامد.